صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي يفعل ما يشاء ولا يفعل ما يشاء غيره. سبحانك لا إله إلا أنت اغفر لي ذنوبي كلها جميعا، فإنه لا يغفر الذنوب كلها جميعا إلا أنت. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وملكك القديم أن تصلي على محمد وآله، وأن تغفر لي ذنبي العظيم، إنه لا يغفر العظيم إلا العظيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية، والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل